الحلقه الاخيره ديال لي بريفيزيون 2014. فهاد الحلقه هادي غنشوفوا الجانب ديال الويب. الوغ الويب كما كنعرفوا واحد لونفيرونمون واحد لو شونجمون كونستون، صعيب تقول اش يقدر يطرا في الويب، لانه جينيرالمون داكشي اللي كيخرج ما كتكون شي حاجه ما كنتي كاع متوقع. كنشوفوا غير لاباريسيون ديال فيسبوك راه ما كانتش فريمون اون سوربريز، ولكن ما كنتيش قلتي بانه غيجي ان سيرفيس غيجمع لك الملايير ديال الناس. اكزاكتومون. دونك جو بونس كو هاد ليفولوسيون وكيما دابا اللي ذكرتي فيسبوك اون ريبوندي ان بو سور فيسبوك، جو بونس كو فيسبوك وصل لواحد لو بوين ديال ما بقاش كيتعتبر اون انوفاسيون تكنولوجيك ولاو الناس شويه كينفروا منه دابا. جو بونس كو فيسبوك خاصهم يمكن يشوفوا شي حوايج كيفاش يعاودوا يسيدويزيو الناس، حيت هذا هو البروبليم ديال فاش ما كتبقاش تيكسبلوتي لا نيش. فاش كانوا غير كيلكو مليون دو بيرسون كان ان بيتي برودوي، فاش ولاو كيلكو سونتين دو مليون دو بيرسون كانوا الناس اللي فراسهم الهضره. وليتي دابا كتلقى والديك سور فيسبوك وانت كاين سور فيسبوك وصحابك سور فيسبوك والباترون ديالك سور فيسبوك وهذا، ولات واحد ما بقاش برودوي اللي كتبغي تابارتوني ليه وهذا. دونك جو بونس اكزاكتومون كاينه دابا ديك لا كورب. جو بونس كو دابا بداو كيتسوفلاو من غير الا انجيكتاو دو نوفو. هاد لو نوفو كاين واحد لو سيرفيس اللي يقدر يانجيكتيه هو جوجل بلس. جو بونس كو جوجل بلس او فور اي ا ميزور ما كي راه بشويه بشويه كيحمل له هذا، راه وصلوا ديجا شي 400 مليون يمكن دابا ولا فاتوها كاع يمكن ديال 400 مليون، وهذا العدد هذا وصلوا ليه في اقل وقت في فيسبوك. اكزاكتومون. وثاني حاجه كنساو هذا المقارنه، خصنا الا غنقارنوا فيسبوك بجوجل بلس راه ليفولوسيون ديالو راه غاديه كطلع، وصلوا 400 مليون. 400 مليون اون فا دير كو سي لي ميم بيرسون اللي كاينين في فيسبوك وما اللي كاينين في جوجل بلس. ولكن واحد النهار داك اللي يوتيليزاتور ديال جوجل بلس غايقول نحيد الكونت ديالي ديال فيسبوك. دابا لافونتاج ديال جوجل بلس سي كو ما عرفتش انا، يمكن سي انا في بيرسونيل، ولكن الطريقه باش كتكونسومي لانفورماسيون في جوجل بلس لي بلوز اتراكتيف. في فيسبوك ما عرفتش ولي عندك لو فلو ديالك فلو دي تريك اللي ما كيانتريسيوش، خاصك ترجع لي زامي ديالك النهار الاولاني وتعاود تفيلترهم ودير لي جروب الوغ داك الاول ما كانش داكشي. دونك جو بونس كو خاص دار شي حاجه من ديك الناحيه، داك لو كالكول ديالهم باش يولي يبريزونتي لك داكشي اللي بغيتي بالضبط بالطريقه اللي انت بغيتيها. مثلا في جوجل بلس ملي كنشوف لو فيل داكتواليتي ديالي ما كنحسش بداك لاماتوريزم اللي كاين في فيسبوك. اكزاكتومون. لي سوجي اللي كيتبارطاجيو فيه سي با لي ميم. وحتى لو سويفي ديال لي باج اوفيسيال، مثلا فاش كتبع لا باج اوفيسيال ديال لا نازا ولا ديال تيك كرانش ولا ديال دو فيرج في جوجل بلس، ماشي بحال كتبع لي باج اوفيسيال ديال فيسبوك. كيجيني بحال لي كوميونيتي ماناجر ديال فيسبوك ولاو معكازين، كيعطيك لو تيتر كيدير لك تماك اوتوماتيكمون التصويره كتجي، و سي با توجور لا فوتو لا بلوز انتريسونت اللي كيامبورتي لارتيكل. ما عرفتش جو مي دي كو خاص دار شي حاجه نيفو ليكونومي ديال فيسبوك pour qu'il se réapproprie هاد الناس اللي غادي ممكن يتفروا منهم. سي فري ملي جبتي الموضوع ديال لي كوميونيتي مانجر كاينين شي وحدين عندنا في المغرب on a très mal compris le community management ديال شي دكادات exactement là où les photos qui passent entre les opérateurs téléphoniques, entre les entreprises. Donc il ne faut pas communiquer que pour communiquer, mais il faut vraiment avoir un message intéressant à diffuser. ما عرفتش انا كنقول بان جوجل بلس حتى لانتيغراسيون لا بيسونس ديال جوجل لعبت هناك. كانوا شحال اللي كيقول لك راه فيسبوك كتقتل جوجل، كانت ديما كضحكني هاد الهضره، حيت اون بو با كومباري ان اريفيست افيك ان تيمور ديال لو ويب. و جو بونس كو ملي انتيغراو دابا اوتوماتيكمون يوتيوب مثلا كتخلي ان كومونتير في يوتيوب كتلقاه في جوجل بلس. دابا ملي كومونتي لا فيديو من جوجل بلس وكتخرج لك في يوتيوب اوتوماتيكمون. ملي حيدوا لي كومونتير ديال يوتيوب وانتيغراو لا بلاتفورم جوجل بلس في لي كومونتير، راه سي ديجا با فيغ لا بون ديريكسيون. اكزاكتومون. راه كنلاحظوا بانه فيسبوك راه داروها قبل، داروا لي كومونتير ديالهم كتقدر تستعملهم ولكن خاص الفو لي زانتيغري هنا سي اوتوماتيكمون في بيكاسا. سي ان بلاتفورم عمرها قدرات ديكولي ولاو دابا كيتيليزاو ولاو دابا كتوتيليزا اون طونك ليبرجمون ديال جوجل. ولات احسن
احسن طريقه باش pour un تعرفي photographe d'avoir une page اللي كتريبريزونتي la qualité ديال لي فوتو ديالو هو يكون عنده un compte Google Plus ويبرجي لي فوتو ديالو في Exactement. Donc je pense que la concurrence Google Plus Facebook تقدر تعطينا شي حاجه زوينه في 2014 ولا واحد فيهم غاسكاسي لا ماك. Mais je pense que c'est encore loin. غير تحكوا بجوج و ça va les encourager باش ولا يدخل un nouveau participant في هذا. ودابا ما جاتش نهضروا على جوج لي ريزو سوسيو ولا نهضروا على تويتر اللي دخل اون بورس واللي لانديس ديالو سي كومبورت بلوتو بيان في لا بورس صافا ماشي بحال جوجل بلس اللي بحال قلتي نفخو بزاف ديك لا بول سبيكولاتيف عليه وفينالمون كان غير السبب باش الناس يديروا الفلوس جوستومون تويتر ايزون اسايي دو ليميتي هذا دونك ديجا هو ما دخلش في الناسداك دخل في لا بورس دو نيويورك جو بونس ديريكتومون ودخلوه لو ويكاند دافون في بحال قلتي une journée test اللي تيستاو فيها لي زاكسيون ديالها كومون يفون سو كومبورتي سور انترنت وبان لهم سور لي كور اون بورس وبان لهم بانه سي لاكسيون ديالهم سورتو كو دابا مازال ما عرفوش الناس لي بوسيبيليتي ديال تويتر اون تيرم ديال بيزنس موديل تويتر اصلا ليوتيزاتور هو اللي كيوريهم la façon dont peut être utilisé Twitter. Alors les hashtags, c'est les utilisateurs qui les ont inventés. زادوهم هما شحال من حاجات ما خاصهمش ما عليهمش داك الثقل ديالهم هما اللي خاصهم ينوفيو الناس مثلا كيوتيليزيو دي سيرفيس اللي كيديروا لك الشورتين ديال لي لينك ولا هما اوتوماتيكمون كيقصروا لي ليان كاين واحد لي سيرفيس مصور بحال مثلا الميوزيك اللي كون فا دير نا با ça n'a pas été un succès, mais au moins qu'ils justement, ils ont une plateforme qu'on va dire révolutionnaire. ما نقدرش نقارن تويتر بفيسبوك سي تويتر ولا اون اوتر شي حاجه اخرى اوباما كيهضر مع الناس في تويتر وفيسبوك عنده كيكان كيجير ديرنييرمون كاينين دي رومور سي كو ils veulent investir الدومين ديال الانترتينمنت c'est-à-dire les télé يبقاو يولي طافي عندك ان فلو سبيسيفيك دابا كتفرج في اون سيري بقى تشوف اوتوماتيكمون في التلفازه ديالك ولا في التليفون بورطابل. اي اون افي بارلي في لو كادر ديال السكند سكرين ولقاو بانه راه دابا ديجا هادي صافي كيلكو زاني عندك لي غراند شين دو تيليفزيون بحال ام بي سي بحال اي ام سي بحال سي بي اس هذا كيعطيو لك لو هاشتاغ ديال ليبيزود في التحت دونك ديجا امنوا بانه تويتر سي ان تروك كو لي جون يوتيليز فاش كيكونوا كيتفرجوا دونك غادي نزيدو نبوسيو اونكور بلو لوان هاد القضيه وغنديروا دي بارتنير دونك هادشي كلشي باش نقول لكم بانه راه سي بوسيبل يديفلوبي تويتر دي بيزنس موديل اللي ما عمرنا تخيلناهم هادشي اللي فاش وقفات فيسبوك ابار لا بوبليسيتي ما قدروش يقنعوا بحتى شي حاجه اخرى الوغ كو تويتر كاين ما يدير تماك في هذا و جو بونس هادشي اللي فهموه لي انفستيسور داكشي علاش لو كور اون بورس ديالهم يسو بورت بلوتو بيان ودابا دخلتي اون بورس صافي دير دخل الكاش اللي ريزيرف ديال الشركه صافي دير كو غيكون لانفستيسمون غيكون ديفلوبمون غيكون جديد ملي دخلت تويتر اون بورس كان واحد لامباكت اصلا تري بينيفيك لي ستارت اب اللي حتى هما بغاو يدخلوا اون بورس باسكو لو فياسكو ديال فيسبوك ولا كيقول بانه سي لا بول سبيكولاتيف ديال وكاينين دي ستارت اب اللي يقدروا يدخلوا اون بورس اون 2014 كاينين شي وحدين ما كنعرفوهمش حنا كاينين شي وحدين اون اونطون بارلي كاين مثلا غير لي جون ديال كومون نابيل سا l'Oculus Rift, les Aslan ils vont développer des compagnies à base du produit. Donc les gens les canaux d'arrêt le téléphone, le Steve Jobs chinois, trop en bourse, Xiaomi, c'est un téléphone portable qui est de 10 millions. C'est de très bons téléphones, c'est de très bons smartphones, très bien finis, de très bonne qualité, au khas. Donc ils تباعوا غير في المارشي شينوا دابا راه يكومونس ا انفيستير لي مارشي خارج لا شين. En revenant au web, c'est que حتى هما ولاو كيديفلوبيو دي اب ستور ديالهم spécifique للمارشي
le marché chinois qui est énorme. Qui est immense. Bien sûr, le marché chinois que شحال من سيرفيس دابا ولا كيديريجا ليه. On entend bien sûr Facebook qui veut investir la Chine avec 1,5 milliard de personnes, je ne sais pas combien de. Et surtout que les Chinois ont développé les services propres à eux. Baidu pour la recherche. Google ما قدرتش تكونكيغي داك لو مارشي. دونك celui qui va venir. عندهم امازون ديالهم، عندهم ايباي ديالهم، عندهم فيسبوك ديالهم، عندهم تويتر ديالهم، ودابا ولاو كيحاولوا واتساب عندهم واحد ويشات هي لا بروميير تما. اكزاكتومون. دابا لا توندونس في لي غرو ديال لو مارشي في لو ويب انهم كيحاولوا كومونس ا انفستير ا سيدوير المستعملين ديال الانترنت. المارشي ازياتيك، المارشي ازياتيك وسورتو شينوا راه مليارات ديال الناس راه سي امبرسيون. اكزاكتومون. هما يسون بوكو بليز اوباك كو لو مارشي انديان اللي هما انغلوفون يقدروا يدخلوا لهم فاسيلمون. دونك كاين هضرنا على فيسبوك، على تويتر، على جوجل بلس. نهضروا على جوجل نيت. جوجل جو بونس كو il commence encore plus à se diversifier, surtout avec l'acquisition ديال Boston Dynamics اللي هما سيتي سبيسياليست ديال لا روبوتيك. هما اللي دايرين surtout la robotique destinée des femmes militaires. ولكن je pense que عندهم parmi les robots les plus évolués à l'heure actuelle. عندهم داك الكلب كيهضر مع ديال الرجلين وكل واحد كيفا سيرفير كيقدر يهز ترونسبور ديال لي تروب ولا كيمشي يدير اكليرور كيلصقوا فيه الكاميرا. كان داك لو كيبار اللي كيجري وسورتو كيقدروا عندهم ستابيليتي خياليه وخدامين في لا بي بي دي. سي دي روبو اللي كيتمشوا على جوج رجلين. apparemment ils sont les premiers à faire un robot qui marche et sauter en même temps بلا ما يفقد الكلمه ديالو. دونك هاد بوستون داينامكس عندهم راه ملي كانوا يمكن داروا داك لو روبو اللي كيسوا كيطار ليه 8 جيز ستيريو لايف. دونك هذاك جو بونس كو بوستون داينامكس راه عندهم ما يتقال. لا وسيتي اون سيربريز. سيتي اون سيربريز حيت كنا كنقولوا جوجل سي لو ويب. دابا كومونس فريمون ا كروار مورا ما تاقوا في الكلاود كومبيوتينغ كري ولاو كيتيقوا دابا في لو دومين ديال لا روبوتيك. هادشي سا ليس بريفور بانه لا روبوتيك راه ما بعيداش بزاف. قلنا مينوريتي ريبورت قرب راه حتى اي روبوت حتى هو قرب. لا سورتو لا بيرسون كي زون مي اون شارج ديال le département ديال c'est celui qui a été on va dire qui chapeautait Android. حيد من Android دار Android ça a été un succès. انا ماشي فان ديال لا سوليوشن مي ما نقدرش نقول بانه سو ني با اون اكسيلونت التيرناتيف لليو اس. و جو بونس كو هذا الدومين ديال لا روبوتيك نقدروا نشوفوا شي حوايج اللي غادي يدهشونا شويه ديرون 2014. Surtout, c'est un peu flou. Même une personne normale ne peut pas savoir. فاش من جهه فاش غيمشي. كتقول جوجل علاش كاع بوركوا علاش اش غيدير. كاين لي سيناريو ديال الكونسبيرسي ديال غوفرن دو موند تو. ولكن المهم moi je dis qu'un robot basé sur le système Android c'est un peu tiré par les cheveux, mais pourquoi pas. Donc هضرنا على لي تينور ديال الويب. انا هضر دابا على ان فينومين on appelle ça un phénomène اللي depuis quelques années خدام مزيان في الانترنت هو الكراود فوندين. الكراود فوندين كان لو بوم ديالو في الاول. واحد الوقيته ولاو كيبانوا لي ديريف اون كيلكو سورت. ودابا بحال قلتي تقنن لو مارشي ولاو عندنا كيلكو بلاتفورم معروفين. عندنا دو تري بون برودوي ولا اون التيرناتيف ديال الفينانسمون بانكير كتمشي تطلب الناس يفينونسيو في الكراود فوندين. دابا اش غيكون بورتور 2014. جو بونس كو لي سيت ديال الكراود فوندين هما اللي يمكن غيبروبوزي لنا اكبر عدد ديال لي انوفاسيون تكنولوجيك قلت انا بيرسونيلمون اكثر من داكشي اللي غيبروبوزيو لي كونستركتور ولي غروز اندستري. جو بونس كو الناس لي زانديبوندون في لي سيت ديال الكراود فوندين غيبروبوزيو لنا شي حوايج خياليين و جي هات دو فوار سا. لا بلوبار دي نوفوتي ديال العام اللي فات راه كانوا لا بلوبار جايين من ان سيت دو كلاود فوندين اكزاكت ستارتر. حتى نيفو ارتستيك
حتى au niveau artistique ولا عندك des opéras qui ont été financés, des pièces de théâtre, des séries télévisées, des films, des albums musicaux. Je pense que le crowdfunding هو l'esprit du temps. L'esprit ديال هذا الوقت زايد قصدي بالالمانيه. دونك جو بونس كو سي l'esprit du temps, l'esprit ديال الثقافه اللي عند الناس دابا ديال لو بارطاج ديال لو كوميونيتاريزم كيكون باين مزيان في سميتو في الكراود فوندينغ. و جو بونس افيك لي بلاتفورم اللي ولاو كبار ولاو دو غروس انتربريز كي سي دريس ديغير. جو بونس كو غادي نشوفوا شي حوايج غادي يعجبونا هكا. الله ان شاء الله. جو بونس كو يوغا بوكو دو برودوي غيخرجوا من لي سيت هادو. غير كيك ستارتر الى جينا نحسبوا غير في لو سيت ديالنا شحال من ارتيكل كتبنا على برودوي خرج من كيك ستارتر. Il y a quelques dizaines de... Au moins, on écrit un ou deux articles sur un produit Kickstarter في السيمانه. Je laisserai mon lire dans le Bitcoin. Alors, documenter un peu plus que moi sur le sujet. سمعنا به حتى في الاخبار ديالنا كيهضروا على البيتكوين. هاد لا موني فيرتويال a fait beaucoup de grabuge. حاليا كانت وصلت لواحد لا فالواسيون دو $1000 وكانوا الناس داروا بها الفلوس ولكن ديرنييرمون نزلت. جو بونس كاين لي زالونتور دو $400 وصلوا وفاتوا لا بعض $1000. و ملي تشهرات هاد لا موني طرح لو ديبا ديال واش une monnaie virtuelle peut exister, on va dire, en parallèle des monnaies. Voilà. Qui décide de la valeur d'une monnaie. حنا كنعرفوا بان ديما اون موني راه ليكيفالون ديالها اون اونس دور خاص يكون في لي ريزيرف ناسيونال فيدرال ديالو. كان لاسبي دو لا دوموند. اكزاكتومون. دونك وداك لو سيستيم ديال لي زالغوريثم ولي كالكول وهذا. دونك هادشي كان شويه c'est très difficile à comprendre. Surtout quand la spéculation qui joue aussi un rôle important. Quand le Bitcoin il valait avec $10 t'acheter ما عرفت شحال. دابا وصلت ديك $400 déjà كتقول quelle est la logique dans la chose. Exactement. Et c'est une monnaie. D'abord, on va dire que c'est une monnaie autorégulée. Quand régulée, c'est la communauté qui la régule. La spéculation l'a tué, on va dire, parce que de تنقزت $1000 ورجعت عاوتاني 400 ما عندهاش une valeur fixe. وثاني حاجه ولاو كيبانوا دابا لي كلون. Les clones دابا اصلا il y a des gens qui veulent bien sûr une part du gâteau. شوفوا شي لا تاعهم خرجوا une monnaie خرجت سميتها توك كوين ولا جو سي با بازي سو عاشير. كل واحد مخرج قال لك كايني ويست غيخرج وحده بازي على كايني كوين ولا ما عرفتش داكشي. كل واحد دابا كيطلق لا موني ديالو. ولكن البيتكوين ريست لو ستاندard et l'avenir ديالو je pense se jouera en 2014 parce que si les sites d'e-commerce l'adoptent, les sites l'adoptent, aussi la réglementation, le canon interne des gouvernements l'adoptent. Exactement. Dernièrement la Chine quand قالت لهم Bitcoin je l'accepte pas ولا داكشي ça Bitcoin on a pris un coup. Mais 2014 va connaître le sort de la monnaie et l'avenir des prochaines monnaies virtuelles. Est-ce qu'il y aura vraiment Aslan, le débat n'a jamais été officiel. ولكن avec l'apparition ديال البيتكوين خرجت واحد المسألة اللي أصلا كان علينا يكون عندنا une réponse depuis longtemps. On dit que l'internet c'est un nouveau monde. C'est normal que le nouveau monde تكون عنده une monnaie qui sera, on va dire, officielle. Donc je pense que 2014 va sceller le sort de Bitcoin. Dans les transactions en ligne, je pense que qu'il y a un sujet un peu plus local, c'est l'e-commerce. Je pense que 2014 يقدر يبانوا فيها شي حوايج في الاي-commerce في المغرب. بداو كيبانوا des acteurs, des concurrents ديال les solutions اللي عندنا من ديما ديال on va les nommer. عندنا في المغرب Maroc Télécommerce هو c'est la seule solution pendant longtemps ديال اللي بغى يخلص يشري en ligne par carte bancaire. دابا بانت MMPay.
Je pense que il y en aura encore. il y en aura d'autres qui vont s'engouffrer face au marché. خاص غير الواحد يكون عنده les reins solides ويكون عنده une crédibilité sur le marché. ولكن بانوا دابا d'autres solutions de paiement en ligne, d'autres ماشي des solutions mais le choix ديال la plateforme باش نخلص en ligne ولا كاين. ملي كاين هذا لو شوا لي بري مع لا كونكورونس كيهبطوا وحتى الناس اللي بغاو مثلا pour les coopératives, les petites associations ou les petits commerçants الناس اللي كيصاوبوا بحال ايتسي سي دي تروك بيديهم هذا يبيعوا ما كانوش شحال هادي يقدروا يخلصوا لي 40000 50000 درهم ديال لا كوسيون ويبداو يديو لهم 5% ولا شحال في هذا ولاو دابا ديجا راه حتى مع تيليكوميرس هبطات لي بري ولاو يسون 3000 درهم دابا pour les particuliers وحتى au niveau ديال لي ترانزاكسيون ولاو كيتنقص لا مارج في كل واحد فيهم لو بورسونتاج. وجو بونس كو هادشي يقدر يدير لو بوم ديال لا فونت اون لين. كنا في اون انترفيو مع جومير كانوا قالوا لنا بداك لو ترافيك الكبير اللي عندهم راه لا فونت باي كوميرس بكارت بونكير قليله. كانوا الاغلبيه الناس كيخلصوا في على ليفريزون لا بونت رومبورسمون لا بفيرمون هذا. دونك جو بونس كو يقدر نشوفوا غير البوم ديال لا فونت اون لين في المغرب. وجو بونس هادشي مزيان. اصلا كنقول بانه لي كوميرس ولا ان دي بيلي دو ويب الى الدومين هذا باقي ناعس شويه في المغرب راه الويب مازال بعيد. ولكن ديك هاد السيكتور فا ايفولوي راه غيجيب معاه شحال من حاجه غيجيب معاه دي انفستيسور دي بيزنس موديل جداد دي ستارت اب. الناس غيوليو زعما ينفيستيو في الدومين ديال الويب في المغرب. دونك il faut créer le marché. Comment créer le marché? Il faut que l'e-commerce... Il faut faciliter l'achat. Mais je pense que, comme Mehdi dit, avec l'apparition de Amana Pay maintenant, ou Inch'Allah, et surtout la facilité d'utilisation du système. Là, on va pas dire qu'ils sont calés dans le domaine. Ou on doit un produit, baby of Internet, ou la procédure est très contraignante. إلا غير حاولنا نسهلوا هاد المراحل نكريو دي بيرو دي سيرفيس ياكومبانيو الناس باش يامبليمونتيو هاد لي سوليسيون في دي سيت ديالهم راه سا فا ايتر ان غران با بور لي كوميرسون. وسورتو لافونتاج ديال سي كو كنتي شحال هادي كتخلص ديما من الانترفاس ديال لو فورنيسور ديال هاد لو سيرفيس. دابا سي بوسيبل دافوار اون اي بي اللي تقدر تبيرسوناليزي هاد لي ترانزاكسيون وقدر هادشي et booster vraiment le marché. Donc je pense qu'on a... Moi j'ai fini mes prévisions. Moi aussi c'est bon. Je pense qu'on a fait le tour de 2014. Pas le tour. J'espère qu'il nous réservera plein d'autres surprises. بنا نعرفوا حتى نتوما لي بريفيزيون ديالكم. Bien sûr قولوهم لينا في لاباج فيسبوك في لي كومونتير et surtout كما عرفتوا خصكم تابوناو لا شين باش انكوراجيونا باش نسجلوا بلوس ديميسيون اي كونتينيي هكا. هاد لي زيميسيون sont c'est vrai sont décalées par rapport le type اللي كنا كنديروا ولكن vu le début de l'année قلنا pourquoi pas offrir هاد الفورما هذا. j'espère que نال الاعجاب ديالكم. je vous invite donc à la prochaine Inch'Allah, où je vous remercie de nous avoir suivis. C'était Mounir Talbi et Mehdi Rachid.